ازيكم يا حلوين؟ النهاردة هنعمل مع بعض الكفتة اللي احنا شايفينها دي من غير لحمة ولا فراخ، اقتصادية جدا وشكلها يجنن. كلنا هنحبها والولاد بالذات هيموتوا فيها. تعالوا نشوف عملناها مع بعض ازاي. شكلها خطير وطعمها احلى. ده ايه؟ ده قرنبيط. دي نص قرنبيطة صغيرة، انا كنت سلقاها نص سلقة في مية سخنة برشة كمون وشايلها في الفريزر. طلعتها دلوقتي عايزة اغير من طعمها شوية، حطيتها في كبة وهنزل عليها بشوية بهارات، نص معلقة صغيرة كمون، فلفل اسود وبابريكا والملح على حسب الرغبة، وانزلي عليهم ببضاية وعودين 3 بقدونس ومعلقتين كبار من الموتزاريلا، طبعا دي اختياري لو مش عندك مش مهم، ومعلقتين كبار بقسماط، دول اجباري، بقسماط مطحون لازم تحطيهم علشان تمسك في بعض وتبقى متماسكه. اضربيهم مع بعض في الكبه كويس جدا لحد ما تبقى بالقوام اللي احنا شايفينه ده. بصي العجينه بقت عامله ازاي، مفرومه، ما فيهاش اي كلاكيع ولا تكتلات ولا حتى مفروله. بصي لما همسكها في ايدي اهي هتتشكل معانا ومش لازقه في ايدي ولا اي حاجه. انقليها بقى في بوله صغيره او في طبق عشان يبقى سهل علينا ان احنا نشكلها. تعالي بقى اقولك هنعمل فيها ايه. خدي منها بقى قطع صغيره كده، دوريها، اعمليها كور صغنونه كده، شكلها هيبقى حلو قوي. عايزه تعمليها طبعا كفته طويله براحتك، صوابع زي ما تحبي. الكميه دي عملت معايا طبقين كبار من اللي احنا شايفينهم دول. بصي انا عملت الطبق ده وباقي نص الكميه كمان. بعد بقى ما نصبع الكميه كلها، هاتي بوله صغيره انزلي فيها ببضايه عليها رشه فلفل اسود ورشه ملح، وبوله تانية فيها بقسماط مطحون. اضربي بقى البيض كويس جدا مع بعض والفلفل الاسود والملح، وانزلي فيه بقى بالكور بتاعه الكفته كده، قلبيها كويس في البيض، وبعدين شيليها من البيض على البقسماط. اعملي كل الكميه بنفس الطريقه دي. اهم حاجه لما تنزليها في البقسماط تتبليها كويس جدا وتقلبيها في البقسماط كويس جدا عشان تاخد كفر كويس من البقسماط. اعمليها بايدك كده بقى زي ما احنا شايفين وضغطي عليها كده. بصي شكلها عامل ازاي اهي بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. خلصي الكمية كلها وسيبيها في التلاجة نص ساعة او في الفريزر. بعد كده انزلي بقى حمريها في زيت غزير سخن، الزيت لازم يبقى غزير ولازم يبقى سخن. انزلي بقى بالكمية كلها زي ما احنا شايفين كده، ما تستخدميش شوكة او معلقة او حاجة تقلبيها بالمنظر ده، هتبقى كويسة جدا. اول ما تاخد اللون الذهبي اللي احنا شايفينه ده طلعيها. بصي بقى شكلها يجنن ازاي. بصي اكلة اقتصادية وخفيفة جدا وسهلة خالص خالص، ما خدتش مننا اي وقت. وكل الناس اللي ما بتحبش القرنبيط او مش مفضل عندهم هيحبوها لو جربتيها بالطريقه دي، بالذات لو حطيتي الموتزاريلا او كمان اي نوع جبنه موجود عندك ممكن تبشريه او تطحنيه في الكبه وتحطيها، مش شرط نوع معين. بصي شكلها عامل ازاي. افتح لكم بقى واحده مع بعض كده. ريحه البهارات فيها خطيره خطيره خطيره، ومقرمشه من بره، طريه جدا من جوه. جربوا الوصفة دي هتعجبكم جدا، واعملوا لي لايك وشير للفيديو، وكمان اعملوا لي فولو عشان تظهر لكم كل حاجة بنزلها.